أنا الأب جوزيف بسيليس من مدينة حلب، تابع لأب رشيد الرومي الكاثوليكي. من بداية الانتشار خبرية كورونا بالعالم كله ما كنا أخذين الموضوع بالشكل الجدي يعني، وكلياتنا بالبداية ما كنا كثير عم نوقف عند هذا الموضوع. هلا لما صار الوضع بالشام بدمشق، صار الوضع انه في حالات اصابه مؤكده، في بعض العالم اخذت وعي لهذا الموضوع وصارت تنتبه انه نقدر ننتبه لتصرفاتنا. بس لما صار في مده طويله من الحجر، العالم ما بقى تقدر تشتغل واللي معه بلش يخلص، واللي هو بيعتمد على الاجره اليوميه يعني كمان بلش يتعب. وطبعا دق باب الكنيسه وباب المطرانيه كثير من الاشخاص انه نحن خلص ما بقى فينا نقدر نكمل على هذا الشكل. الفكره اللي هي عشناها نحن بحلب حاليا انه نحن طالعين من ازمه 9 سنين حرب. هال9 سنين 10 سنين اضعفت كثير العائلات، وبالاخص العائلات الشبيبه، الشباب والصبايا الصغار. هدول تاثروا اكثر شيء لما خلصت الحرب، صاروا بانطلاقه جديده بقى انه يلا نحن صار بدنا نمشي، صار بدنا نطلع، صار بدنا نقدر نرجع نامن مستقبلنا، واعتمدوا على بعض المساعدات اللي هي ليفتحوا مشاريعهم. هالمشروع يمكن ما بعض المشاريع ما استمرت شهر، رجعت وقفت بسبب الفيروس كورونا، وهذا اللي خلاهم يرجعوا يوقفوا من اول وجديد، وكانه رجعوا الى نقطه البدايه. هذاك عن انه في كثير عائلات لغت بعض المواد اللي هي غاليه بالبلد او غاليه بشكل عام، مثلا اللحمه، الفواكه اللي اليوم ما حدا بيقدر يشتري فواكه لانه الغاليه كثير. فبالتالي صار عم تعتمد العائله بشكل عام بالبيت على الاشياء الاساسيه. احمد العبيد، محمد صغير. كنت اشتغل بالحياه سائق. خاتون عيسى هاي زوجتي، كمان ربة منزل، يعني هاي ما تطلع ولا شغله ولا عمله. والأولاد دخلوا مسلحين على الزرقاء، طالعنا شيء لا يذكر يعني يمكن بطانيه او نجي نعطرين من على الطريق يومين، لانه ما احسن نوصل حلب اول يوم. بلش على حلب، بركنا بدير راهبات. دير راهبات بركنا فيه، دير راهبات الكرمليه، بركنا فيه شيء 6 سنوات. عنده هنيك الجماعه داروا بالنا علينا والله بفتره الدير اشتغلنا على سياره تاكسي فتره بالبلد، بعدين بركنا معا. ما غير شغل، لانه بتعرف ايش شلون صار. خبرنا هن جماعه الراهبات، حكوا مع المريميين، صار يعطينا معونه ويعطينا، واخر شيء يعني ايش ما يجي على الدير للشباب صارنا بسعره. ما في شغل، على المساعدات ما في شيء. هلا 50,000 أنا راتبي، مصروف هذا شخصي ومصروف للعيلة للكل. والله ذبحنا الغنم، يعني ما الوضع هلا صار لي شيء سنة وجاي وضع ميت خالص. أنا لا الحمد لله ما في غير ظهري بس، يعني وقت أمشي أتعب شوي، ظهري جاني ما بقدر أتحرك، بس عندي أم محمد شوي معاه. والله صابتني حمى مالطية وما طلبت منها، ما نجحت. اي والله يا بنت، باخذ دواء على طول. يعني الواحد إذا دخله يمكن بده 500,000 بالشهر تاعي، ولا يكفي 500,000 على المي والغلاء. هيك غلى شيء نحن عائلتنا يعني بدنا غلى شيء يوم 10,000. يعني هاي إذا ما في شيء بس هيك بندورات خيارات بس هيك تعرفوا. وكورونا مسكرة خالص، مسكرة على الكل. والله عم نتفائل بس إن شاء الله خير، يعني بلكي إن شاء الله خير. بعد الكورونا بلكي يتغير هالوضع شوي. وبالتالي الوضع الاقتصادي متعلق ما عدا بالعالميا بالعقوبات اللي نحن مفروضة علينا بحلب، والمفروض علينا بسوريا، والمفروض انه نحن نطلع منها بقى. وهذا صرنا سمعنا كثير اشخاص عم تحكي بالعقوبات على سوريا انه لازم تنشال، بالاخص بهالوضع الكورونا اللي هو حالة عالمية. وبما انه البولونيين عاشوا أزمة كثير كبيرة، حرب، عاشوا تعب، عندهم صار رسالة عم بيقدروا يعيشوها معنا نحن السوريين. مثل ما هن مرقوا بحالات الصعوبة ومرقوا بحالات التعب، صاروا يشعروا مع السوريين بهذا الشيء. وبظن العائلات البولونية اللي بتشتغل مع كاريتاس بولونيا
اللي عم تدعمنا ماديا، عم تدعمنا معنويا، وعم تدعم حياتها الروحية الأبدية من اليوم. أكيد المبلغ بيسند بيساعد، بيوقف العيلة شوي ما تروح للهاوية أكثر. نتشكرهم أكيد.